عليكم الدراري، معكم ايوب خلفاوي، فيديو جديد، vlog جديد. دابا لقيتوني غنمشي نجيب واحد ال colis جاتني من الانترنت. المهم شي حاجة ما عندهاش علاقة كاع بال musculation. المهم دابا نمشي نجيب داكشي ونوريكم شنو خديت. يلا خليكم معايا. Normalement خاصها تكون livraison à domicile، ولكن ال livreur ما عرفتش فين بالضبط. المهم حنا نمشيو عنده دابا باش نجيبو داكشي. ها هي خوتي وصلات ال colis، ها هي خوتي جات. شحال وانا كنتظرها، جات من جيميا جلوبال، كنتظرها بفارغ الصبر. المهم نمشيو للدار ونحلوها. والله العظيم شحال وانا كنتسنى هاد الدراري هاد التويشيات هادو. المهم هادشي عنده علاقة ب l'informatique، عنده علاقة بال desktop، ال laptop، ال PC، هادشي ديال ال PC يات وكذا. خصنا دابا جوج حوايج، هي souris gamer و clavier mécanique حتى هي ديال ال gamer. نتسناو عاوتاني واحد 10 ايام ولا ما تجي ان شاء الله. المهم دابا نحلو هادي. عندي écran gamer الدراري، عندي écran gamer. المهم نحلوها. المهم الخوت، بالنسبة l'écran، بالنسبة لل moniteur طلع خطير. مازال ان شاء الله نتسناو، خاصنا ال clavier ولا souris gamer mécanique. هادشي اللي كاين، هادشي كامل. علاش؟ حيت انا كنخدم بزاف في ال graphic design وال motion graphic. خاصني شي حاجة اللي نلقى فيها ال confort ديالي، نلقى فيها الراحة ديالي، والراحة ديالي كنشوفها في هاد les produits هادو اللي كنتقدى. ماشي sponsorisé ولا راه صيفط لي produits فابور ولا كندير الاشهار ليهم، حتى اليوم من فلوسي، فهمتوا؟ حتى la facture انا نوريها لكم. ها هي la facture، ها هي. يعني صحابكم راه داكشي كيجي فابور. المهم الدراري نتحركوا دابا لاصال نترينيو، و ما تنساوش like، partage، pouce bleu، داكشي كامل. يلا المهم الخوت، قبل la salle ناخدو l'amino énergie، غناخدو deux scoops باش تكون عندكم عضلة كبيرة. لعبوا، خدو deux scoops. عندنا ناخدو ال BCAA plus glutamine express، ناخدوها وسط la salle، كنديوها معانا هنايا حتى كنمشيو la salle ونديوها مع قريعه الماء. هادشي باش زوين هاد ال Smart Shake هادي، كدير هنايا ال produit ديالك بلا ما يقيسو لا برودة لا والو. هنا غناخدو la whey Gold Standard ديال Optimum من اخر scoop. هو هذا، هادي مول la salle، هادي وسط la salle، هذا قبل la salle. هادشي اللي كاين. بدينا بال shoulder dumbbell press اللي كيركز على جميع الزوايا ديال العضلة ديال الكتف. من الاحسن تبداو به في الحصة ديال الكتاف، عكس la barre، وهذا كيركز على الكتاف ب 95%، عكس la barre فاش كتلعب shoulder press ب la barre كتكون كتركز بواحد النسبة ديال 82% حتى 87%، عكس les haltères. Les haltères كتركز من 90% حتى 95% على الكتاف، وتحاول تكون الهبطه بشوية وتطلع بشوية. تشوفوني علاش مهبط الكرسي بزاف ولا لاعب على ال step، عكس على ال tabouret. على ال tabouret كتكون عالي بحيث الجسم ديالك والفخاد ديالك كيعطيوك واحد الجهد باش كتعاون به في الدفاع ديالك، عكس الا لعبتي حاضر غتحس ب les exercices صعيب، وهكاك غيخليك تركز على العضلة ديال الكتف اللوراني بوحده. ندوزو l'exercice ديال القدام. هذا من كنلعبو مؤخرا ديما بوزن خفيف، ولكن كتحس بالكتف ديالك القدامي كيتفاعل، عكس les exercices الاخرين ال basiques اللي كتلعبهم ما كتحس حتى شي حاجة. المهم الخوت عرفتي دابا راه 11 الليل هادي، بحال دابا شي 3 الليل ولا عرفتي الدنيا كتصفر، ما كاين حتى شي واحد. مشينا للحانوت خدينا بويضات طون باش نمشيو نقادو ال repas ديالنا لي مور l'entraînement. يلا خليكم معايا. نتمنى يكون عجبكم الخوت هذا الفيديو، نتمنى يكون عجبكم هذا ال vlog. ما كملتوش البارح حتى الصباح عاد كملتو. المهم ان شاء الله كل يومين ان شاء الله vlog. هذه ان شاء الله السنة الجديدة ان شاء الله يولي كل يومين ان شاء الله vlog، ما نبقاش نغيب عليكم بحال شحال هادي بالشهر ولا بال10 ايام. ان شاء الله كل يومين 3 ايام au maximum vlog ولا فيديو ولا شي حاجة. المهم شي حاجة نلوحها لكم، تهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي. ما تنساوش تفعلوا الجرس، تابوناو، لايكيو، المهم كلشي ديالكم، خليو commentaire. تهلاو ونتلاقاو في الفيديو الجاي.